يتعبوش يماتكم. ما يتعبوش يماتهم، ما يديروش واش يقولوا لهم الناس، خاطر انا كلخولي بزاف جات في يديا. وبالك يكلخوا لكم، ما كانش كيما امك وما كانش كيما باباك وما كانش ايضا كيما خوك. خوك اذا عيط عليك لمصلحتك، باباك اذا عيط عليك لمصلحتك، يماك اذا عيطت عليك لمصلحتك. تشوفي تصاويرها وتبكي تفكريها. باش ما نتفكرها ما ننساهاش، نخرقهم في الخزنة في شطايطه نبكي باش ما نتفكرها، باش ما نتفكرها. صعيب صعيب. ما كنتيش تظني باللي تخرج. وهي هذا الاحساس حست بروحها باللي حتى واحد ما راه يحبها في الدار. قولي لها باللي انا نحبك، بالك يتسمع. انا كنت نحبها وفي وجهها نقول لها بنتي الله يهديك. ولينا يا راهي امك على بالك، تشوف مرات تشوف دوك الحراقه، تشوف دوك الاخر، نشوفوها تبكي. حنا malgré خوتك هكا مرات ننسى ومرات ناخذ، بصح امك jamais نسات. نقول لها ولي بعد على جال امك، ما توليش على جالنا حنايا، ولي على جال امك. امك ما نساتكش، امك قلبها راه محروق. قعدت عندهم 15 يوم، عاود من بعد في بلعباس تاني شدوني وحدي. بصح علاش ما درتيش تليفون لامك؟ علاه ما فكرتيش انك تعاودي ترجعي؟ من الخوف نتاع الدار، قلت بالك خويا يضربني، بالك خويا يقتلني. قول لهم الزنقة ما ترحمش، قول لهم اللي عنده والدي يقعد مع والدي. ما كاش اجمل من الاخوة، ما كاش يعني الطفلة حتى لو كان يزير عليك خوك ولا يقول لك ما تخرجيش ولا ما تلبسيش، خوك ما يقول لك هذاك الشيء الا لانه يحبك.